Et la zone تاع la demande راهي هنايا هنا. Un trader اللي ما يعرف والو، يكون novice جديد، يقول لك oui، هاد البلاصه هادي راهو شوف le marché راهو طلع، donc sûrement راح يزيد يطلع اكثر، sûrement راح يزيد يطلع. واش يدير هنا؟ يشري. Mais non، كيما راكم تشوفوا ال marché هنا يتردد يتردد، حابس، boum، عاود طرطق، هبط هنايا، هبط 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 هبط. وكي يكون هنا يقول لك oui، يقول لك ال marché هبط، sûrement ما يزيدش يهبط اكثر. Non، sûrement كشغلت ماهوش رايح. Ça c'est une erreur. كيف كيف le marché قادر يهبط، ما تقدروش t'imaginer شحال وين يهبط، d'accord؟ Donc حنا شغل le trade تاعنا، la position تاعنا، toujours نستناو des confirmations، نستناو بزاف صوالح. Donc هنا la zone هذه c'est la zone تاع la demande. الناس شغل هذا le prix هذا il est très demandé. واش يدير؟ الناس يشريو، تشري، boum boum، عاود طلع عاود طلع. Après ça pas suffi، يعني ما كانوش les acheteurs، ما كانوش forts، parce que c'est un combat بين acheteurs و vendeurs. Encore une fois نعاود نقولها لكم، عاود le prix هبط. Bref، les zones d'offre يجيو من الفوق، les zones de demande يجيو من التحت. Les zones d'offre يصرا فيها liquidation، معناتها الناس يبيعوا. Les zones de demande الناس يشريو. Les demandes من التحت، les offres من الفوق. هاد les zones هادو لازم تريبيريوهم. كيفاش تريبيريوهم؟ كيما هنا، puisque درت l'analyse تاعي انا في ال D1، في ال H1 منا، هاد les zones هادو c'est plus facile باش تريبيريهم. نزيد نهبط M15. ديروا في بالكم غير منا حتى هنا قدروا تربحوا دراهم كبار. Vous n'êtes pas obligé تربحوا H1، ça dépend la psychologie تاعك، ça dépend la stratégie تاعك. M1 ça veut dire كلشي مع فيها 15 minutes. كنزيدو M15، ندير rien، c'est باش voilà، راكم تشوفوا هنايا la zone هذه، boum، طلع عاود هبط، عاود طلع عاود هبط، ويلعب غير تماك. كاين dézoomer بزاف، il faut toujours dézoomer. رانا نشوفو شغلت انا كاين واحد الصوالح راني نشوف فيهم، بالك نتوما ما كنتش تشوفوا فيهم. هاد الصوالح هادو يجيو مع l'expérience. هاد الصوالح هادو كيما هاد البلاصه هادي، كيما هاد البلاصه كيما هاد البلاصه par exemple. واحد واش يدير؟ انا par exemple كي كان راني هنا le marché هنايا، واش ندير هنا؟ نبيع، parce que هنا presque une touche. انا قلت لكم c'est pas، il faut pas لازم يكون à 100% millimétrique. Le marché il est chaotique, il est aléatoire, donc c'est pas la peine تكون très très précis. واش ندير هنا؟ نبيع. Effectivement راني كنبيع هنا، je suis très très bien. نستنى هنا اذا يتوشي هنا، parce que درت déjà la ligne تاعي. اذا كسرها نزيد ما نخرجش من la position، نخليه حتى يتوشي هنايا باش نخرج من la position. Donc من حتى هنايا نقدر نقول لكم باللي تربح دراهم. اذا جيت هنا تشري تخسر دراهم. Mais اذا شريت انا واش ندير؟ ندير la sécurité تاعي هنا. اذا شريت ندير la sécurité تاعي، اذا دار عليا le marché يتوشي la sécurité تاعي و le trade تاعي يخرج. Bref، كاين des trucs شغلت انا راح نفهمو، نحكيو عليهم في la prochaine vidéo. هنا رانا دخلنا، يعني تعمقنا plus في ال sujet في l'analyse technique. رانا في ال M5، و même باش تدخل في ال trade تاعك تدخل M1، تدخل في ال M1 باش تدخل في ال sujet في ال trade تاعك. Donc على بالكم les zones de demande، les zones d'offre، time frame وشنو هما، les bougies حكيت لكم à peu près وشنو هما. Voilà، donc الحاجه الاولى هي كيما نعاود نديرو une conclusion حوصه على واش تعلمنا اليوم. تعلمنا وشنو هي ال résistance، تعلمنا شنو هي une résistance، تعلمنا وشنو هي un support. نعاود نفهمكم شنو هي résistance. Une résistance هي juste une ligne, ça s'appelle des lignes de résistance, c'est pas une zone, c'est une ligne, نقدروا نسموها zone، وين le marché راهو جاي من التحت او طالع. كي نزومي هنايا هذه و la résistance قادر تولي un support. Le marché راهو جاي من التحت، تك تك تك، هذه c'est une résistance. كسرها la résistance، عاود توشا، عاود طلع، c'est une résistance، c'est une résistance، c'est une résistance. كيما هذه par exemple c'est une résistance، هذه c'est une résistance، هذه c'est un support. بصح هذا كي هبط le marché، كي هبط من تحت يولي une résistance. Voilà، هذا généralement résistance، les supports نديرهم plus في time frame M1، une semaine و une journée. Même une journée ما نديرش بزاف، ندير généralement un mois، une semaine. تعلمنا واش هما les zones، les résistances et les offres, c'est des splices, ils sont très très précis, plus ou moins précis. وين يصراك شغل le trade تاعك يصرا فيه un changement de direction، parce que حنا نحوسو على les changements direction. Ça هذه كي طلع هنا عاود هبط، c'est un changement، كان طالع عاود هبط. Donc اذا كنت acheteur نعرف بلي نبيع هنايا، اذا كنت نبيع هنا نعرف بلي نولي vendeur. Voilà، donc ils sont très très importants. وهادو تعلمنا شنو هما les zones. C'est des zones، ماشي شغل تخط، c'est pas très précis، c'est des zones. Donc هاد البلايص، هاد les zones، واحد ما يدخلش فيهم trading، يعس روح، d'accord؟ يعس روح اذا كان. كيما par exemple هنا اذا كان يبيع هنا يحس روحو. واذا كنت انا un vendeur من نخرج هنا، ما نكذبش عليكم، ونستنى ال marché. اذا زاد كمل باع، اذا زاد كمل هبط نبيع، نزيد نكمل نبيع، mais sinon نعس روحي. وهذو كاع واش رانا نديرو باش نعرفوا la tendance تاع la journée و l'heure ولا 5 minutes هذوك اللي راح تريدي فيهم كاع. من ال M1 en général le marché راهو هابط une semaine، راني نشوف فيه راهو هابط. ال RSI كيف كيف، هذا c'est indicateur، هذه حاجه واحده اخرى. En H4 راهو toujours هابط، mais لحق une zone importante، donc نعس روحي. En H1 نعاود نهبط ال H1 نشوف كيفاش راهو ال marché. راهو نشوف فيه بلي كاين تردد، déjà صرا هنايا تردد، زاد صرا هنا تردد، donc نعس روحي encore plus. ندخل M15، راني نشوف بلي كاين خلوطه كبيره، donc le marché ما عباش وين رايح، donc نعس روحي، d'accord. Donc هناك شغل la décision تاعي في التالي نديرها، هذه هي l'analyse تاعي. مع الوقت ما نكذبش عليكم، c'est très très facile، c'est très visuel، كشغل توليو automatiquement ديروا هاد les analyses بلا ما تخمو بزاف. Voilà، donc la prochaine fois نزيدو نتعمقو plus. مازال ما خلصت الفيديو هذه، plusieurs je pense راح نديرها en plusieurs parties parce que هضرت بزاف، عندي كاش 30 minutes راني نهضر، نكوبيها لكم à chaque fois و voilà.